تنويه هام قبل ما ابدا الفيديو يا جماعه، انا عيانه فصوتي مخنف، صوتي كده فيه بحه، فاتمنى يعني ان الصوت والفيديو يطلع كويسين. كل حاجه كنا فاكرين ان احنا عارفينها في الدنيا دي ممكن تطلع كدبه، وخصوصا لما بنبقى غرقانين في كل تفاصيل الحياه العاديه والمشاغل بتاعت كل يوم، وممكن يكون الخطر حقيقي نايم جنبنا في نفس السرير. الكبار في السن والعواجيز بيبقوا جزء مهم جدا في المجتمع، وعشان كده في سنة 2003 في إنجلترا في قرية صغيرة جدا لما هيحصل جريمة ضد واحد من أهلها، الجريمة دي هتهزهم جدا لدرجة إن هما كلهم هيبقوا مصدومين. إن الحرامية يخشوا البيت ويخشوا البيت والناس نايمين دي حاجة قليل أوي لما بتحصل، ولكن الحرامية يخشوا البيت ويسرقوا وكمان يقتلوا اللي موجودين في البيت دي حاجة نادرا جدا إنها تحصل. الضحايا الموجودين في القضية دي اتجوزوا في سن متأخر جدا، وكانوا بيتمنوا إن هم يكبروا في السن مع بعض، لأن مش كل الأمور بتمشي زي ما احنا نكون مخططين لها. لما البيت نفسه اللي انت المفروض تحس فيه بأمان، البيت هو الملاذ الآمن بتاعك، يتحول لمسرح جريمة بشع. القضية دي كلها بتحصل في مدينة بليموث، مدينة كبيرة في جنوب غرب إنجلترا. المدينة دي حواليها ميناء كبير وجواها قرى. القرى دي بقى بتتكون يا جماعة كأنه مثلا كده مجتمع لوحده، كل الناس عايشين فيه عارفين بعض، مفيش أي جريمة خالص بتحصل. وهنا بالتحديد هنروح لقرية بليمتون. قرية بليمتون من كتر ما هي صغيرة فيها جزار، فيها بار واحد وصيدلية، والناس بقى اللي فيها كلهم عارفين بعض، كلهم كبرانين مع بعض، كل واحد عارف التاني. واحد من الشخصيات المعروفة في المنطقة دي هو إريك هينغستون اللي عنده 83 سنة، وهو بقى صاحب الجزارة اللي موجودة في القرية دي. والجزارة دي يا جماعة على مدار السنين، مئات السنين، هو وعيلته وجدوده وآبائه دي الجزارة بتاعتهم، معروفين في المنطقة دي. إريك كان راجل نشيط جدا، كان كمان بيخدم في خدمة عسكرية وهو صغير في السن. بعد ما خلص الخدمة العسكرية قرر إن هو يشتغل في محل الجزارة اللي هو أصلا ورثه من أهله. ابتدى يشتغل فيه سنين كتير لحد ما طلع على المعاش. وبعد ما طلع على المعاش هو لسه عايش فوق محل الجزارة، انه البيت بتاعه فوق بالظبط محل الجزارة بتاعه. خلص المعاش من هنا، ودلوقتي ابنه هو كان مستلم منه محل الجزارة. كان لسه معروف، وكان لسه الناس بتشوفه محل الجزارة، وكمان كان معروف في المنطقة دايما ان هو بيروح البر القريب منهم. وهو عنده 18 سنة اخد رخصة الطيران، وبقى هو جزء من السلاح الطيران الجوي الملكي في انجلترا. وهو كان جزء أو شخص مهم جدا بالنسبة لسلاح الجو هناك، وكان بيروح لعمليات خطيرة جدا أثناء الحرب ضد فرنسا وكان بيرجع تاني. وهنا في سنة 1950 اتجوز مراته الأولانية جين، وهنا جابوا طفلين. طبعا في الوقت ده قرر ان هو يشتري 3 محلات جزارة، وان هو يأسسهم في منطقة تانية خالص غير اللي هو كان كبران فيها. ولكن للأسف بعد ما مراته ماتت قرر ان هو ياخد أولاده ويرجع بقى للمنطقة اللي هو متربي والقرية اللي كل الناس عارفاها فيه. وهنا قرر ان هو يشتغل في المحل بتاعهم في الاندر هير لين. جين ماتت سنة 1980، ومن الوقت ده وهو كان أرمل، ما عندوش حد معاه، ولاده خلاص بيكبروا ومش عارف يعمل ايه في حياته. ولكن هو ما كانش حزين قوي، لانه هو عنده 62 سنة لقى حب حياته تاني من اول وجديد. المرة دي هيتجوز أودري اللي عندها 60 سنة، وهي كمان برضو أرملة. أودري أصلا هي كانت صاحبته لإيريك قبل ما كل واحد منهم من أجوازهم ومراتاتهم يموتوا. هما كانوا مجرد أصدقاء، واعتقد بقى ان الصداقة دي كبرت في النهاية ان هما بقى يتجوزوا مع بعض. وطبعا هنا كل واحد منهم عنده عيلة، فهنا قرروا ان هما يدخلوا العيلة مع بعض، وبما ان هما عيلتهم واولادهم واحفادهم كلهم عارفين بعض فليه لا. فهنا لما قابل أودري شافها ان هي كمان أرملة، عندهم حاجة مشتركة، هما الاتنين عدوا بمرحلة الفقد دي، فهما الاتنين هيفهموا بعض. وانا عايزه اقول لكم انه هنا من وجهة نظر إيريك ان هو لقى حب حياته من اول وجديد، لان هو من اول ما اتجوزوا واتقابلوا كانوا دايما بيحبوا يخرجوا، يتفسحوا، يشتروا، يعملوا الشوبينج، كمان يروحوا يشربوا قهوة دايما في الصبح، يروحوا المينا ويتمشوا. واللي كان معروف اصلا عن أودري انها ست نشيطة جدا، ولاقتها وجسمها غير عمرها خالص في الستين. كانت دايما بتتمشى، حتى لو فوتت الاتوبيس ممكن تتمشى نص ساعة وساعة جدا لأي منطقة هي عايزاها من غير حتى ما تتعب. كل العلاقة ما بينهم وكل حاجة كانت ماشية تمام لحد ما هو تم ال80 سنة. صحة إيريك اتدهورت تماما، فجأة بقى عنده مشاكل في القلب، مريض ربو، مركب قسطرة، كمان مغير مفصل حوض كامل. طبعا من هو ما بيعرفش يسوق، العربية بتاعته راحت. وهنا الحياة الاجتماعية اللي كانت متعودة عليها أودري
وكمان إريك اختفت تماما وبقت هي بتراعي راجل مريض تماما وقعيد. دلوقتي الحياة بالنسبة للزوجين دول اتغيرت بنسبة 180 درجة. الحياة الاجتماعية اللي متعودين عليها مبقتش موجودة، السفر والحاجات اللي هو الخطط اللي هم كانوا مخططينها خلاص اتأجلت تماما إلى أجل غير مسمى، أو يا جماعة مش هتحصل تماما لأن هو عنده 80 سنة. هنا ابتدت أودري إن هي تبقى الوحيدة اللي بتاخد بالها منه تماما 24 ساعة على 24 ساعة. وهنا بيحصل بقى تغيير في وجهة النظر. هي بالنسبة لها كانت الشخص الأضعف شوية في العلاقة، هي اللي كانت دايما بتاخد الاهتمام، ولكن غير الموضوع إن هو بقى اللي ياخد الاهتمام، هو اللي بيهتم بيه أودري. وهنا كمان بوجهة نظره لإيريك هتتغير، بدل ما أكون بهتم بيها الاهتمام مني راح، بقيت أنا أقل منها في العلاقة دي. هو كان حاسس إن هنا كنا إحنا متساويين، وفجأة مبقاش قادر يعمل اللي هو كان متعود عليه. وابتدت في باله تيجي فكرة إن هو اتغيرت فكرة الراجل اللي هي كانت متجوزاه، أنا مبقتش زي ما هي أخدتني. وده الطبيعي يا جماعة، الواحد لما بيتجوز حاجة، لما بيبقى مخطوب حاجة، لما بيكبر في السن حاجة، حتى بعد كل سنة هو بيكبر فيها بيتغير البني آدم. ولكن لحسن حظهم هما الاتنين من كتر ما هما بيحبوا بعض، هي كانت مصممة إنها تخرجوا كل يوم، تمشيه، حتى تقعد قدام البيت كده تتفرج على الشمس ويشربوا أي حاجة. كل الجيران كانوا عارفينهم، كل اللي في المنطقة والقرية بيعدوا وبيشوفوهم وبيشوفوا قد إيه هي بتهتم بيه وقد إيه هو بيحاول كمان معاها. ولكن فجأة يوم الجمعة 29 أغسطس الساعة 3:45 الفجر، أودري هتكلم ال 999 أو البوليس وتقول لهم ساعدوها. بيحكي المفتش وبيقول إن هو جات له المكالمة الساعة 4 الفجر إن أودري عمالة بتقول تعالوا الحقونا، في ناس دخلوا عندنا البيت وجرحوه لإيريك جامد، جرح خطير جدا، وهربوا تاني، تعالوا الحقوا لإيريك. بيحكي الضابط وبيقول إن هو قبل ما يروح لها البيت حاول إن هو يشوف حوالين البيت في ناس ولا لأ، حاول يشوف المكان اللي هما دخلوا منه هل في حد دخل بالقوة بجد ولا لأ، ولكن ما كانش فيه علامات إن حد دخل بالقوة من الباب. فأنا خبط على الإزاز بتاع الباب ولقى إن أودري أول ما فتحت له حالتها كانت صدمة جدا وشكلها كان مرعب جدا من كتر ما هي مصدومة. وهنا حياتها لأودري اتقلبت 180 درجة تاني، بيتها وحياتها كلها اتدمرت، جوزها اتهاجم، البيت المفروض اللي هي حاسة فيه بالأمان بقى مسرح جريمة. أصلا في الوقت ده بالصدفة في واحد من الصحفيين كان معدي قدام البيت، بيقول إن هو لما شاف أودري شكلها فعلا ست صغيرة قوي في الحجم، شعرها كله أبيض، ضعيفة جدا، وإزاي إنها لا حول ليها ولا قوة. كان شكلها مهندم ومترتبة ولكن كانت متلخبطة تماما، وتلقائيا أول لما تشوفها بتحس بشفقة عليها، عايز تبعدها عن البيت ده، عايز تبعدها من كل حاجة هي حاسة بيها دلوقتي. وطبعا هنا المسعفين وصلوا البيت، ولكن كان بعد فوات الأوان. اللي حصل لإيريك إن هو اتطعن طعنة كبيرة جدا بالطول من العظمة اللي هنا لحد صدره. طبعا الضابط بيطلع وبيحكي بيقول إن هو عايز يشوف المنظر عامل إزاي، لا إن هو نايم على سرير الراجل عليه مخدة ومفيش أي حاجة تبان غريبة ومفيش حتى أي دم كتير، لا كمان إن المسعفين حاطين جهاز الصدمات الكهربائية على الأرض. وهنا حس إن في حاجة غريبة، ولكن للأسف إن المسعفين ما كانوش عارفين ساعتها إن إيريك كان مركب جهاز منظم لضربات القلب، فالجهاز ده بيفضل شغال حتى لو بني آدم راح واتكل. هنا وهما بيحاولوا إن هما يسعفوه كان في نبض صغير جدا، وده اللي باين لهم إن هو كان لسه عايش، ولكن الجهاز كان هو شغال. فاللي حصل قدام الضابط والمسعفين ان هو ادالهم نبض مزيف وافتكروا ان هو حاولوا ينقذوه، ولكن هو اصلا راجل كان رايح من بدري. بيحكي الضابط وبيقول ان شكلها كان موطي لقدام، عامل زي ما تكون منكمشه كده ومتلخبطه خايفه، وكلامها كله ما كانش مترابط تماما. كان بتحكي وبتقول ان هي كانت نايمه في اوضه مختلفه او الاوضه التانيه في البيت بعيد عن جوزها. سمعت الدوشه ودخلت الاوضه لقيت ان في راجلين واقفين فوقيه وعاملين بيهاجموا عليه، واول ما شافوها اتخضوا وطلعوا بسرعة من الشبابيك. هما كمان كان معاهم كيس اسود زبالة كبير، ولكن من كتر ما هما مرعوبين وخافوا ان هي طلعت قدامهم سابوا الحاجة اللي هما كانوا هيسرقوها وطلعوا من البيت. بعد ما خلصوا الكلام مع أودري قالوا لها تعالي نوديكي على المستشفى وتقعدي هناك، لان ده يا جماعة اكتيف كرايم سين، يعني مسرح جريمة دلوقتي موجود والناس بتشوف الدي ان ايه وبتشوف كل حاجة، وهي ست عجوزة ممكن تمشي في حتة تقع وتلوث مسرح الجريمة من غير قصد. كمان خلوها تكلم واحد من أولادها، واحد من أولادها هو أصلا ضابط متقاعد، فقررت إنها تكلمه علشان يجي وإن هو يساندها ويشوف ويساعدهم في الموضوع ده كله. طبعا وصلوها ورجع الفريق الجنائي عشان يشوف بقى إيه الدي إن إيه الموجود، إيه اللي حصل بالظبط في مسرح الجريمة ده. طبعا أول حاجة عملوها حطوا طوق أمني كبير جدا قدام المنطقة وقدام المبنى،
واللي كان باين قدامهم في البيت ان هي عمليه سرقه عاديه جدا. الادراج كلها مفتوحه، الحاجات المهمه جدا او المجوهرات والحاجات الغاليه اللي اي حرامي عايز يشتريها كانت محطوطه جوه الكيس الاسود ده. فطبعا البوليس عارف دلوقتي ان اي مكان اي انسان بيخش فيه بيسيب دي ان ايه، بيسيب اي حاجه، بيسيب حته جلد، بيسيب اي حاجه حتى من الهدوم. المكان اللي هم دخلوا منه الشباك، يعني اكيد حتى الهدوم عدت شويه على الشباك تسيب اي خيط. ولكن مسرح الجريمه كان فاضي تماما. وحطوا في بالكم ان هم كمان طعنوا الإريك، ده معناه انه اكيد حصل فيه تناثر في الدم، حصل ان هو مثلا الراجل اللي كان ماشي في دم على رجله فالبصمه بتاعت الرجل تعدي. مفيش اي حاجه كده خالص حصلت في مسرح الجريمه. وبحلول تاني يوم الصبح بدري كل الناس كانت واقفه قدام البيت ده، صحفيين وجيران، مش عارفين ايه اللي حصل وليه حصل كده. هنا بيبان قدام البوليس ان في اتنين عاملين جريمه وهربانين، عايزين ناخدهم بسرعه لان دي قريه صغيره جدا مش عايزين ينتشر فيها الرعب. والبوليس بيحاول يفكر، بيشوف ان هو الشباك اللي كان نايم فيه إريك او الاوضه اللي كان نايم فيها إريك دايما بيفتح فيها الشباك، عشان كده هي بتنام في الاوضه التانيه لان هو عنده مشاكل في التنفس وفي الربو فبيفتح دايما الشباك. كمان عنده حاجه، بينام والنور مفتوح. فده يا جماعه لو اي حرام، اي واحد حتى متخلف في الدنيا شايف النور في البيت مفتوح هيخش؟ لا طبعا مش هيخش. يعني اول حاجه هيقولها ده الناس دي صاحيه، انا ليه اخش عشان اتمسك جوه؟ بس بيقول هما الاتنين ممكن يكونوا عارفين بتاريخه المرضي، عارفين اللي هو بينام مثلا بالنور مفتوح، فقرروا ان هم يجيبوا سلم، طلعوا على الشباك ودخلوا من الشباك المفتوح ده. في قرية زي دي انه يحصل سطو دي حاجة نادرة جدا، ولكن انه يحصل سطو والناس او صحاب البيت يحصل لهم اذى جسدي حاجة المفروض ما تحصلش خالص. كمان يا جماعة بالنسبة ان هو إريك طريح الفراش مش هيعمل حاجة، راجل عجوز قاعد في السرير ما بيتحركش، ان هم اصلا يأذوه يعملوا فيه كده. ليه عملوا كده؟ ممكن يكون السبب الوحيد فقط ان هو شاف وشهم. في اللحظة دي كل الموضوع انتشر للصحافة، انتشر في القرية، الناس كلها كانت عارفة انه إريك حصل فيه كده، إريك عجوز، إريك المفروض دلوقتي حاسس بأمان، فجأة الناس دخلت في بيته وعملت فيه كده. كل الناس بقت مرعوبة. فالبوليس دلوقتي عايز يعمل حاجتين، يخلي الناس اللي في القرية والناس في المدينة دي يحسوا بأمان، كمان ياخدوا معلومات عشان يشوفوا مين الناس اللي عملوا كده. فاللي قرروا يعملوه جابوا ميكروباصات او عربيات كده فان فيها ضباط شرطه قاعدين جواها وحاطين فيها شاي، واي حد اي حد حاسس في المجتمع ده ان هو مش في امان، ان هو شاف حاجه بالصدفه عايز يتكلم معاهم، بيخش وبيحاولوا يتكلموا معاه. وبحلول تاني يوم 30 اغسطس أودري كانت قادره انها تتكلم، وكانت دلوقتي قاعده مع ابنها وقدرت تدي تفاصيل اكتر للناس او الشباب اللي هي شافته. وهي بتتكلم معاهم بتقول لهم ان هي شافت الشابين بالظبط. واحد من الشابين دول كان طويل ولابس بنطلون ابيض ولابس حاجه كده عامله زي بدله الصيد. صاحبه بقى كان اقصر منه ولكن كان شبهه، وادت لهم كل التفاصيل بالظبط، وقالت ان هي شافتهم كذا مره في القريه وفي البار اللي جنبهم. طبعا هنا البوليس معاه التفاصيل كلها، والتفاصيل دي كمان وصلت الصحافه، فكل الناس عرفت مين اللي عمل فيهم كده. والاول مره قرروا ان هم يتكلموا مع أودري ويقولوا لها هل انت مستعده ان انت تتكلمي في مقال صحفي مؤتمر صحفي قدام الناس كلها وتقولي لهم ايه اللي حصل لك؟ في الحياه الطبيعيه الستات بترفض او حتى الرجاله بترفض، وبتحصل فقط في الجرائم بتاعت الاختطاف. ولكن أودري كل الناس صدمتهم وقالت لهم ايوه ان هي هتتكلم. وهنا اتجمع عدد كبير جدا من الصحفيين في اوضه صغيره قوي عشان يشوفوا هي هتقول ايه، وعشان يبقى معاهم السبق الصحفي اللي يشوفوا ويتكلموا فيه مع أودري. واللي قالته في الوقت ده كالآتي: في خلال الساعات الأولى في صباح الجمعة في رجلين دخلوا بيتي دمروا حياتي. جوزي إريك ما يستاهلش الراجل اللي حصل له ده، هو كان راجل ضعيف، أي مقاومة كان هيعملها كان سهل جدا التغلب عليها من الشابين دول، ما كانش فيه داعي إن هو يوصلوا للي عملوه ده. وهي تتكلم الناس كلها كانت ساكتة لدرجة إن أنت ممكن تسمع الإبرة وهي بتقع. كل الناس كانت متعاطفة معاها وصعبان عليهم زي جدتهم بالظبط، هي شكلها نضارتها وبشعرها وصغيرة قوي كده زي الجدات. قالت لهم كمان وهي بتتكلم في حد في مكان ما يعرف اللي عمل كده، انا بطلب منه انا وعيلتي من فضلكم اتصلوا بالشرطة لو عندكم اي معلومة او اي حاجة توصلهم للشرطة. على المستوى الشخصي ممكن تسمحوا لي ان انا اشكركم على كل الحب ده اللي انتوا ظهرتوه لينا وان انتوا ساعدتونا بيه، من فضلكم من فضلكم حاولوا تساعدونا وشكرا جدا. وبحلول 1 سبتمبر سنة 2003 هنا تخيلوا في انجلترا كلها انتشر المقال الصحفي وكل الكلام اللي هي قالته. عايزه اقول لكم يا جماعه انه انتشر لدرجه الاتنين اللي دي اوصافهم اللي انتشرت في الصحافه راحوا للبوليس طوعيه.
طبعا الشابين دول اول ما راحوا هنا البوليس بقى ارتاح تماما. اول مره تحصل في تاريخ البشريه هناك ان الراجل يقول انا جيت انا اللي عملت كده. ولكن هم ما قالوش كده، هم قالوا احنا دي المواصفات بتاعتنا وده اللبس اللي احنا بنلبسه واحنا قاعدين في القريه دي، احنا كنا مقبوض علينا ولكن احنا من الناس اللي مقبوض علينا وطلعنا بافراج مشروط، وكمان قاعدين في البيوت بتاعت الشرطه اللي بتدينا وقت نروح فيه ووقت نرجع فيه. طبعا البوليس عمل باك جراوند تشيك عليهم وكل مواصفاتهم وكل حاجه ان هم يبقوا بره البيت وبره المكان اللي هم ساكنين فيه ده في الوقت ده. فهنا قرروا ان هم يطلعوهم براءه. طبعا هنا الضباط محبطين جدا، هي ليه قالت على الاثنين دول؟ ليه قالت هما الاثنين دول بالظبط مع انهم كل الناس اللي في القريه كل يوم بتشوفهم وبيروحوا البار وبيتكلموا مع كل الناس؟ ولكن بيقولوا ممكن اودري من كتر الصدمه في نفس اليوم ده الصبح شافتهم واختلط عليها الامر ان هم من كتر صدمتها بقى هم دول اللي عملوا كده في إيريك. الموضوع كبير جدا لدرجة انه حتى في المدارس كل الاطفال وكل المدرسين بتلاقيهم بيتكلموا عن اللي بيحصل في الموضوع ده كله. طبعا هنا البوليس راح تاني للبيت علشان يحاول يطلع اي دي ان ايه. بيقول ممكن ما فيش دي ان ايه طلعوه لان المسعفين جم وقعدوا يختلطوا معاه وقعدوا يعملوا، فطبعا اخذ منهم فترة كبيرة جدا ان هم يفصلوا الدي ان ايه بتاع المسعفين عن الدي ان ايه اللي موجود في البيت. وهنا بقى يا جماعة الصدمة الكبيرة، مفيش اي دي ان ايه خالص لاي حد في البيت غيرها. هنا البوليس ابتدى يفكر اكتر، اي حرامي في اي مكان هيسيب دي ان ايه، اي بني ادم في اي مكان وانا قاعده دلوقتي بتكلم في الفيديو بسيب دي ان ايه وانا قاعده على الكرسي، حتى بسيب دي ان ايه مش مثلا ليا من الطرحه بيطلع اي حاجه. فده غريب جدا ان مفيش حتى دي ان ايه على الشباك، الرجاله طلعوا ونزلوا منه وحكوا حتى فيه ومفيش اي حاجه حتى من هدومهم. وبحلول يوم 11 سبتمبر هنا البوليس عمل كل حاجة علشان يشوف ايه اللي حصل في البيت ومين الناس وليه طلعوا وليه عملوا كده فيه. مفيش اي حاجة خالص، ولكن ما كانش فيه خالص في نيتهم ان هم يبصوا لأودري ان هي مشتبه فيها، لانه استحالة، الست عجوزة، الست استحالة تعمل كده، الست بتحبه وبتساعده لجوزها وهي كمان اللي كلمتهم، ليه حتى هتكذب على حاجة زي كده؟ ولكن الشرطة بعد التحقيق كتير جدا قرروا ان هم يبصوا دلوقتي بجدية على أودري. بس قبل ما البوليس والشرطة يروحوا ويحاولوا يكلموها ويقولوا لها ايه اللي حصل، قررت ان هي تتكل على الله. في الوقت ده اخدت جرعة زيادة وسابت رسالة بقى للبوليس وللناس، من فضلكم اقبضوا على الناس اللي عملوا كده في إيريك، انا مش هقدر اعيش حياتي من غيره، مع السلامة وشكرا. طبعا هم انقذوها ودلوقتي قاعدة في فترة في المستشفى. البوليس بيقول انه حتى عيلة إيريك كانت غريبة، كانت شاكة فيها هي في أودري وعمالين بيضغطوا عليهم انه يشوفوا مين اللي عمل كده في باباهم. وهما بيحققوا اكتر اكتشفوا ان أودري قبلها بشهرين بالظبط كانت محجوزة في مستشفى وبتتعالج من الاكتئاب. للأسف يا جماعة الاكتئاب مش حاجة سهلة جدا الإنسان يتعامل بيها. ممكن واحد مش قادر يقوم من النوم، واحد مش قادر يروح الشغل، واحد بيروح الشغل وبيقوم من النوم وبيشرب قهوة وبيعمل كل حاجة ومش باين حتى قدام الناس اللي هو عنده اكتئاب، ولكن للأسف فجأة بينهي الدنيا كلها والناس بتفضل تتساءل ايه العلامات اللي المفروض نشوفها. ممكن ناس بيحسوا بأرق، ممكن ناس بالاكتئاب بالنسبة لهم ان هو يتعصب على البني ادمين، ممكن يكون بشكل عام ان انت مش قادر حتى تعمل الحاجات اللي انت بتحبها في الحياة. فبقى الانسان للأسف لما بيكون عنده حاجة زي كده ممكن يتورط بقى ان هو يعمل حاجات متهورة جدا في حياته. طبعا مع وجود أودري في المستشفى وان هو ابنها ضابط شرطة بيحاولوا ان هم يدوروا على كل حاجة عليها ويدخلوا ويطلعوا من البيت تاني من غير حتى ما يشككوها ويوصل الكلام ليها. طبعا في الفترة دي البوليس بيحاول بقى جاب ناس متخصصين في السطو بوليس ولياقتهم عالية جدا عشان يطلعوا يخشوا من البيت ويشوفوا هيسيبوا دي ان ايه ولا لا. ويا جماعة البوليس دخل وطلع ولقوا ان هم سابوا دي ان ايه. فالكلمة اللي هي بتقولها أودري ان في ناس عملوا عليهم سطو مسلح دي استحالة تبقى حصلت. ولكن بالرغم ان البوليس فتش البيت كتير جدا قبلها فترة تفتيش مبدئي وتفتيش عميق، الا انه في المرة دي لقوا ان في سكينة طويلة قوي واقعة تحت الادراج. طبعا اخدوها عملوا تحليل دي ان ايه، اكتشفوا ان فيها بقايا دم ودي كانت لإيريك. شافوا كمان البصمات اللي موجودة عليها كانت بصمات بتاعة أودري. والغريب ان قبلها باسبوع راحت للجزار اللي تحتهم وقالت له يسنها لها جامد قوي. واصلا اللي حصل لإيريك ان هو اتطعن بالسكينة دي، دخلت جواه من عظمة الترقوة اللي هنا وللأسف نزلت لتحت وثقبت الرئة. وبالصدفة لقوا ان في عامل دليفري في الوقت ده الساعة 2 الفجر لقى وسمع وهو بيوصل ان في واحد عمال يأنين كده جامد وعمال يقول اه وموجوع. لما البوليس شرحوا لإيريك اكتشف
إن لما أودري كلمت البوليس 3:45 دقيقة للساعة 4 كان هو أصلا مات قبلها بكتير جدا. فده معناه إن هي كان عندها وقت، طبعا دي النظرية بتاعتهم، عندها وقت تكركب البيت وتحط حاجات في الأكياس وتفتح الشبابيك وتعمل كل حاجة وتخبي كمان السكينة لحد ما البوليس يجي. ولكن كانوا بيقولوا ليه هتعمل فيه كده، وعمالين بيقولوا يعني احنا عمالين بنشك فيها للست دي وممكن تكون هي بريئة جدا. فقرروا يبعتوا لها أخصائيين نفسيين يتكلموا معاها ويشوفوا هي عاملة ايه. طبعا الأخصائيين لما راحوا ورجعوا بيقولوا في حاجة غريبة، زي أهل إيريك بالظبط، مش باين عليها علامات الفقد الحقيقية، مش باين عليها في طريقة كلامها وأسلوبها إن هي زعلانة، إن هي واحدة يعني حصل لها حاجة وحشة جدا. وهنا زاد الشك عند البوليس. وفي 7 أكتوبر سنة 2003 قرروا البوليس في اليوم اللي هي طالعة فيه من المستشفى ياخدوها بقى ويحاولوا يحققوا معاها بقى كتير قوي يكش يطلع منها أي حاجة، ودي هتبقى أكبر مسنة يتقبض عليها في تاريخ بريطانيا كلها. فهنا البوليس كان عنده تحدي كبير قوي لأن هي كبيرة في السن، ضعيفة، بيحاولوا إن هم يتعاملوا معاها. طبعا في الوقت ده الصحافة بتتكلم بتقول الدنيا هادية قوي، ليه ما فيش أي حد من الشرطة اتكلم عن أي حاجة بتحصل. لما دقوا عليهم في التليفون قالوا لهم إن هم قبضوا على أودري. هنا كل المجتمع اتصدم، إزاي أودري اللي عندها 81 سنة، اللي عملت المقال الصحفي، اللي كانت عمالة بتقول ساعدوني، تطلع هي الست اللي عاملة كده. الموضوع برضو صعب على البوليس لأن كل عيلة أودري الأكبر منها أو أهلها والأكبر منها ما بيقولوش ومش عارفين يعني البوليس يوصلوا لهم. ممكن تكون أودري كانت عنيفة وهي صغيرة، ممكن تكون أودري حصل لها حاجات كتير قوي تبين إن هي فعلا تقدر تعمل كده، ولكن مفيش أي علامات. ومش بيبقى الراجل العجوز كده عايز يبقى عنيف إلا لو في طفولته في حاجة. طبعا بعد ما حققوا معاها قالت لهم يا جماعة أنا كذبت عليكم، هو كان قرر إن هو يعمل كده في نفسه. دخلت عليه وأول ما لقيت الموضوع حصل كده ابتديت إن أنا أبعتر الشقة كلها وإن أنا أحاول أنقذ العيلة من الإحراج. وللأسف قلت إن أنا شفت الشابين دول لأن أنا شفتهم في نفس اليوم ده. طبعا أودري غيرت كلامها كله لأن هي عرفت إن سلاح الجريمة اتعرف وكمان لقوه ولقوا عليه بصمات. طبعا هنا هي عندها ابن ومحقق سابق، فبيتر كان عايز يشوف أمه. البوليس مش بيسمح الموضوع ده يحصل أو حتى إنه ضابط بوليس يروح يشوف أهله عشان الموضوع كله ما يتلخبطش، ولكن قرروا إن هم يسمحوا له عسى يا سيدي إن هو يطلع منها بكلمة. دخل بيتر وقعد يتكلم معاها وهي بتتكلم قالت له أنا اللي عملت كده في إيريك. هنا البوليس بقى أخذ الاعتراف، ولكن ده مش اعتراف يتسجل لان هي كانت زياره. هو بيتر اول لما طلع قال لهم يا جماعه ماما قالت لي ان هي اللي عملت. طبعا اللي حصل لها ان هي كانت عندها حياه اجتماعيه، كان عندها عربيه، حياه كويسه وكانت عايشه حياتها. فجاه كل ده راح منها، العربيه اتباعت، جوزها صحته وحشه، ما بقتش تسافر، ما بقتش تروح، دخلت في حاله اكتئاب كبيره وبقت انها تساعده، مش عارفه تخرج من البيت من غير ما تساعده وتشيله وتغير له وتعمل له. حست ان هي مش محتاجه انها تعمل حاجه زي كده، فقررت ان هو من كتر ما هو عيان وتعبان تخلصه من معاناته وان هو يموت موتة مش قاسية قوي زي ما كان هيموتها بالمرض. طبعا هنا عيلة أودري وعيلة إيريك عرفوا اللي حصل، الموضوع كان بالنسبة لهم صدمة. فلما البوليس راح لبيتر وقال له احنا عايزين الموضوع ده متوثق، لازم تجيب لنا الموضوع والاعتراف ده متوثق، هتعرف تعمل لنا كده؟ قال لهم اه انا هعرف. وهنا البوليس بيقول احنا رفعنا له القبعة لان هو في موقف حرج جدا وفي موقف وحش جدا، وقال لهم يا جماعه انا مش عايز ماما تطلع عبيطه، هي يعني بتقول اي حاجه وست عجوزه، يعني خلوها ان هي تبقى بان عندها دجن شويه كرامه قدام البوليس. وابتدت المحاكمه. بيحكوا قد ايه انه بيتر ومراته واهلها واهله الإيريك كانوا مظلومين وزعلانين ان هي منهم وعملت فيهم كده. وكمان الموضوع واللي خلى الناس تفكر قوي ازاي انها عجوزه تعمل كل حاجه انها تبعد البوليس عنها، تشاور على 2 وشابين عارفه انهم بريئين ومش هيعملوا كده وترمي اللوم عليهم. وفي 3 ديسمبر سنة 2003 أخيرا بعد 3 شهور دفنوه لإيريك. ويوم 12 مارس سنة 2004 هنا بدأت المحاكمة بتاعتها. التهمة يا جماعة اتخففت من القتل العمد للقتل الخطأ بالنسبة لسنها، تاريخ اكتئابها، شايفين إن هي مش صعبة أوي يعني هتعمل حاجة للمجتمع. المحاكمة يا جماعة ما كانش فيه أي حد خالص موجود، ولا أهل إيريك ولا حتى أولادها من كتر ما هم مصدومين اللي حصل لها ده. طبعا المحاكمات دي يا جماعة بتاخد أسبوعين 3 شهر شهرين، ولكن كل حاجة حصلت في يوم واحد. وهنا في واحد اسمه جيمي هينكسون ابن عمهم لإيريك قرر ان هو يروح ويقرا الجواب اللي كتبته أودري عشان حاسة بالذنب وليه عملت كده وحصل كده فيها ليه، وزي ما قلت لكم عشان هي كانت حاسة بالذنب وان هي عايزة تخلص من معاناته. طبعا ده اتقرا بعد ما اتحكم عليها، هي اتحكم عليها ب2 سنين. لو الجواب ده كان اتقرا قبل
يتحكم عليها كان التغيير والحكم كله هيتغير. وهنا أهله الإيريك حسوا إن هي أخدت حكم خفيف قوي، يعني ليه سنتين؟ هي أخدت روحه، أخدت حياته، ليه فقط سنتين للست الشريرة دي؟ وفي سنة 2004 وهي عندها 81 سنة، هنا هتبقى أكبر ست مسجونة في سجون بريطانيا. ومن السنتين دول قضت سنة واحدة وطلعت. وبعد 12 سنة من المحاكمة دي في سنة 2016 ماتت أودري. وهنا تبقى خلصت قضية النهاردة. يعني غريبة، ست عجوزة هي ليس بإيديها الأمر إن هي تغير الحاجة أو الموقف اللي هي فيه. لو كان انها تنقل، لو كانت تقول له لا انا عايزه اتطلق، لو تقول يا جماعه حاولوا ساعدوني لاولاده اولادها تعالوا معانا، ولكن هي ما عملتش كده. هي قررت انها تغير الموضوع كله بايديها، انها تشيله من معاناته علشان تريحه، وده اكبر غلط. ناس كتير جدا لما تتحط تحت ضغط ممكن يعملوا حاجات ما ينفعش دينيا دنيويا اخلاقيا علشان يريحوا نفسهم. ناس كتيره جدا ممكن عشان مش عاجبهم اللي بيحصل او ان هم اتحطوا في موقف هو مش عاجبهم يأذوا شخص اخر، راجل او ست. ممكن يتخلى عن كل مبادئه علشان يوصل للحاجه اللي هو عايزها، وده ما ينفعش. يا اما تطلب مساعده، يا اما تستسلم للامر الواقع، او تحاول شويه شويه تغير. الموضوع مش هيحصل من يوم وليله، لانه اصلا انك توصل اللي يحصل حاجه تغير حياتك 180 درجه مش من يوم وليله. فاتمنى من الله ان احنا دايما نشوف الحاجه كويسه في الناس، نبعد عن الحاجه الوحشه في الناس، ونخلي نفسنا دايما كده مسافة آمنة إنه مفيش حد يأذينا أو نأذيه. وأنا آسفة يا جماعة إن أنا صوتي مخنف لأن أنا عيانة. أتمنى قضية النهاردة تكون عجبتكم، وما تنسوش تقولوا رأيكم في الكومنتات، وما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. أشوفكم في فيديو جديد إن شاء الله.